السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة معانا عرض جديد من شركة الماهر للتنمية العقارية في اسكندرية، مدينة 6 أكتوبر، شاطئ النخيل العجمي، الكيلو 21. النهاردة العرض بتاعنا إن شاء الله روف بالسطح، 3 غرف نوم. هنا عندنا الشارع من الجنبين، نشوف البحر بكل وضوح، بينه وبين البحر مفيش دقيقتين مشي. وهنا عندنا واجهة العمارة، بسم الله ما شاء الله. وهنا عندنا المدخل. بسم الله الرحمن الرحيم. وهنا عندنا الاسانسير، بسم الله ما شاء الله. هنا عندنا باب ال roof، وعندنا ال reception، تشطيب جميل جدا وهادي، ربنا يبارك لصاحب النصيب. يا ريت كل اللي يشوف الفيديو يصلي على النبي عليه الصلاة والسلام، ويذكر الله لا إله إلا الله، ويشترك في قناتي على اليوتيوب شركة الماهر للتنمية العقارية، وتفعيل الجرس للكل، وإعجاب ليصلكم كل جديد إن شاء الله. وكل يوم عندنا عروض جديدة. هنا عندنا ال reception، وهنا عندنا ال reception من زاوية تانية، والسلم الداخلي للسطح سلم رخام. وعندنا واجهة المطبخ، بسم الله ما شاء الله. وهنا عندنا طرق التوزيع لغرف النوم. هنا عندنا المطبخ من الداخل. وهنا عندنا أول غرفة نوم. وهنا عندنا تاني غرفة نوم. وهنا عندنا الحمام. هنا عندنا البلكونة، بلكونة كبيرة. وهنا عندنا رؤية البحر. وهنا عندنا الشارع من زاوية تانية. وهنطلع مع بعض نشوف. عندنا على السطح إن شاء الله غرفة نوم وحمام ومطبخ وشواية والسطح. هنا عندنا السطح، عندنا على السطح زي ما انتم شايفين كنبة ومطبخ، وعندنا شواية، بسم الله ما شاء الله. وهنا عندنا غرفة نوم كبيرة على السطح. هنا عندنا الحمام التاني. وبكده العرض بتاعنا انتهى، وهنتكلم مع بعض عن التفاصيل. وكده العرض بتاعنا انتهى، وهنتكلم مع بعض عن التفاصيل. العرض بتاعنا النهارده ان شاء الله roof بالسطح بحري شرقي، مسجل في جمعية القوات المسلحة، وعداد كهرباء وعداد مية، وحصة في الأرض، 1/12، عمارة 5 أدوار، شارع 12 متر، بيشوف البحر بكل وضوح. مكونات ال roof إن شاء الله 3 غرف نوم، و2 مطبخ، و2 حمام، و reception كبير، وبلكونة كبيرة بتشوف البحر، وسلم داخلي للسطح زائد السطح زائد كنبة وشواية على السطح. سعر كاش وقابل للتفاوض إن شاء الله 1,050,000 جنيه كاش وقابل للتفاوض. المعاينة مجاني طول الأسبوع. يوجد جميع الخدمات في المدينة صيف وشتاء، وإن شاء الله يوجد لدينا شقق وشاليهات ورواف دبليكس كاش وقسط على سنة. العنوان الإسكندرية، مدينة 6 أكتوبر، شاطئ النخيل العجمي، الكيلو 21. وللاتصال بنا phone واتس 015 5 80 22 917 و 010 2 9 5 9 8 8 1 3. وما تنسوش نصلي على النبي عليه الصلاة والسلام ونذكر الله لا إله إلا الله، ونشترك في القناة ونفعل الجرس وإعجاب ليصلكم كل جديد من شركة الماهر للتنمية العقارية. كان معكم محمد ماهر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.